السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم الفيديو بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هذا الفيديو هذا تتمة ديال الفيديو اللي كان قبل. كيف ما كتشوفوا درت لكم هاد البقايا ديال الكيكه، اولا الا ما نجحتش معكم شي كيكة اولا لا تهرست لكم فحال اللي كان وقع لي انا، غادي تشوفوا كيفاش غادي نقدوها، غتجي رائعة. كناخذوا واحد flan ديال الشوكولات كيف ما كتشوفوا، flan chinois ديال درهم كناخذوه ديال الشوكولات. يعني هاد الطريقة البنات كتجي زوينة بزاف وكيبغيوها خصوصا الوليدات الصغار. عجبتني بزاف، داكشي علاش بغيت نشاركها معكم. غادي ناخذ واحد جوج معالق ديال ال crème pâtissière، اولا غادي نعوضوه بجوج معالق ديال النشا، طبيعة الحال معالق كبارين كيف ما كتشوفوا معايا، جوج معالق ديال النشا. غادي ناخذوا جوج معالق ديال سكر سنيده، معالق عامرين. المهم كتبقى الحلاوة على حسابكم نتوما كيفاش بغيتو. غادي ناخذوا هنايا معلقه عامرة ديال الكاكاو المر صافي، وغادي ناخذوا نص لتر ديال الحليب على حساب انا الكمية اللي عندي. نتوما الا كانت عندكم كمية كثيرة غادي تاخذوا يطرو. المهم انا غادي ندير الضعف يعني المقادير صافي. غادي نديرها فوق البوطاح ونبقى مع التحريك المستمر حتى كيعقد ليا الخليط. هنايا كندوزو كنفرتو ديك الكيكه ديالنا، راه الا شفتو انا خديت غير النص ديال الكمية. زدت عليها جوج معالق كبارين ديال ال confiture اولا المربى ديال المشماش اللي عندي انايا، السائل ديال الخاص بالحلوه، يعني راه كيكون سائل. الا كان نتوما عندكم ثقيل يعني غتصفيوه، غتاخذوا غير داكشي اللي خفيف وغادي تزيدوا عليه واحد شوية ديال المزهر، غير واحد شوية، وديروه فوق البوطه تيطلق راسو صافي. غادي تخلطوا به كيف ما كتشوفوا. خديت ال moule ديال الكاب كيك ودرت دوك الكبيغطات ديال الكاب كيك وكنقادهم فحال هكا. نتوما الا عندكم دوك الطويسات اللي يعني بالغلاقات ديالهم حتى هما راه كيجيو غزالين. المهم البنات هاد الطريقة هذه راه زوينة وعجبتني بزاف. يعني اي ماشي ضروري تكون عندنا كيكة ديال الشوكولات، اي نوع ديال الكيكه ممكن انكم ديروها بهاد الطريقة هذه صافي. كنحاول باش نبسط ديك الكيكه ديالنا في القاع باش كتشد التوازن ديالها، كتشد بلاصتها صافي. وغادي نكمل انا les moules اللي عندي كاملين وغادي ندخلها للثلاجه واحد شوية، عاد غادي نجي باش نعمرها من الفوق. هنايا صافي كنعمرو بداك الخليط ديالنا اللي قديناه كيف ما كتشوفوا، ما كيجيش ثقيل بزاف، وكندخلوه للثلاجه حتى كيشد راسو مزيان، يعني كيبان لكم راه هو تشد راسو مزيان وصافي. وكنخرجوه، كيبقى تزيين اختياري، كتزينوا باش ما بغيتو صافي. وكنقدموهم كما قلت لكم كنقدموهم باردين. وها هما البنات les cupcakes ديالنا كيجيو غزالين بزاف، كيجيو بنانين وزوينين وفي المنظر كيكونوا عاطين. وانتم كيبقى لكم تزيين اختياري. انا زينتها بدوك الحبيبات ديال الشوكولات، كاين البابيو القلوبه النجيمات، المهم كيبقى لكم نتوما اختياري. وها نتوما كيف ما كتشوفوا الكيكه كتكون شاده راسها، يعني راه ماشي كتفرتت اولا شي حاجة، داك ال confiture كيخليها تكون شاده راسها صافي. البنات هادو كيصلحوا الاعياد الميلاد اولا كتزيدوهم مع les cakes اولا مع الطارطه.